السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة كليكوك، معكم مريم بركات. فيديو خاص بواحد من أشهر الأطباق المغربية التي تقدم خاصة في الأعراس والمناسبات. حلقة خاصة فيها جميع تفاصيل وأسرار تحضير هذا الطبق. وأعتذر من متابعي من الدول العربية بما أن الفيديو سوف يكون بالدارجة المغربية تماشيا يعني مع الفيديو. وكما وعدتكم في المباشر اللي داز منذ يومين اللي صورنا فيه كيفاش كنا كنقدموا الدجاج المحمر للضيوف اللي كانوا حاضرين ديك الساعة مباشرة، يعني كان مباشر على الهواء. طلبتوا مني كثير الطريقة وانا كنت صورتها، يعني طريقه ديال طهو الدجاج من يد هذه المحترفه او الطباخه المعروفة في مراكش اسمها امينه المنظم. طريقه التحضير ديالها لهذا الدجاج اسرار كثيرة كاينه في الفيديو، حاولوا تتابعوه من الف الى ياء، لان ملي كنا كنهضروا كانت كتبوح باسرار كثيرة لطريقه ديال الطهو وكيفاش تحصلوا على دجاج ناجح. هذا الجزء الاول غتكون طريقه الطهو، والجزء الثاني طريقه التنظيف، طريقه القلي، ايضا التتبيله السرية، لان انا فاش صورت في الاول كانوا déjà يعني كان واجد الدجاج متبل واجد، ولكن من بعد عاد استضفتها في الدار عندي ووراتنا الطريقة ديال الخاصة بها في التنظيف والتتبيل. ايضا اللي جاه الفيديو طويل انا غادي نحاول ندير اختصار او فيديو مختصر او تطبيق يعني لهذه الطريقة هذه مع ذكر جميع الاسرار. الفيديو غادي يكون طويل شوية لان ماشي فيه غير الاسرار، فيه ايضا انا حاولت نتقاسم معكم حتى الاجواء اللي كتكون هكذا مع الطباخه اللي كتكون كتوجد الدجاج، يعني اجواء جميلة جدا صراحة تقاسمتها معكم. كنتمنى لكم فرجه ممتعة. اش غنديرو دابا؟ تديري الماء تيغلى وتتكون حاصله. صافي حتى يغلى عاد بدا يطلع الدجاج. هكذاك هذه هي الطريقة ديالها، هذه هي الطريقة. وبلاتي نكملوا العمل. هذا جي كمل. امينه شنو هنايا الفكرة اللي قلتي لينا ديال الدجاج؟ صافي الفكرة تعبدي لي رجيلاتو باش ما يتشتت لك. وهذا الخيط هذا الخيط ديال الدقيق، وتنحيدوه تنصبنوه تنشروه وتنجمعوه. جبت لي الضحك. ما تضيعيش. لا ما تخافيش عليا، راه تعلمت من عندك امينه. هي فعلا مراكشيه زيد هضره كبيرة. الهضرة زوينة. الصبيريه هما. راه جبت الموس وما لقيت باقي. بلاتي نجيب لك واش هي تاع شحال كاينه من الدجاجة هنا؟ 18. 18. كدير 4 في التبصير ياك؟ حنا باقي دابا حنا معاك حتى نديرو 4 في التبصير ياك؟ حنا معاك حتى نديرو 4 في التبصير ان شاء الله. قالك بغا بيبي، انا بغا بنت اسماء. باغي مع بنتها. بيبي هنا شوية بني او بيتي. بيبي كم وقولي تنغسلوه بالذنب هكذاك. دابا انا راه المشكل هاد اللي مهم هو هاد الشرميل مشات دابا. تنغسل. الغسيل مهم. لا شرميل علاش كديروا فيها؟ علاش كديروا في الشرميل؟ عطيونا الطريقة، انا قلا نقدر من بعد نشوف مينا. مينا حتى هي عندها نفس الطريقة. انا لا مينا جارتي انا نفس الطريقة كدير حتى هي. بحالها. ايوا صافي تنقول لها تعطيني ونقدر نصور لها، نصور بحال بنشرملو غير شي 2 ولا 3 باش حيت غيبغيو يشوفوا الشرميله. وغير قلنا دابا شفويا الطيابه ديالنا. لا اسماء واش كديري تديري الباترونه؟ انا راهي سعيدة نخليو الباترونه ونقولوا حنايا العرض هذا. تتشدي الثومه تتقيها بالملحه بوحدها، وتتزيدي عليها هذاك المصير تدقيه معاها تتدق مزيان، وتديري القزبور ايوا، وتديري العطريه كاملة، البزار، الزعفران، شوية الكمون، شوية القرفه. كمون كديروا حتى شوية شوية. انا تندير التبزيره كاملة. لا لا لا. السمنة سميتك؟ السمن كان كاين الا كان تشرمليه به. اييه. تيطلق. تقريبا نفس انا كندير مع زير شوية الكمون والقرفه، ما كانش كنديرو كامل. انا كندير عواد القرفه. لا، كنديرو شي قبل مدقوق. مدقوقه. وما كديريش عطريه دجاج مصاوبه؟ لا، مينا ما تديرش داكشي، مينا راه طالحه تصايبوا راسها. تنديرش انايا. حتى الملون ما كاينش دابا، هذا الزعفران اللي داير هاد درت شوية الملون. ما انا كتروش. ما كثرتش، مينا تتكثر الملون، مينا كترو. درت باش يبان صفر. آه. انا دابا ماشي شتا ندير؟ طيب، ماشي ملي كيتقلى ما كيبانش ابيض. لا. الا ما فيهش الملون تيبان ابيض. دابا انا بحال آه. بحال مسلوق. ولكن انا دابا فاش تندير ليه هكا في الماء تنلوح الملون. انا كنديرو كثير وتنعاود. فهمتي؟ فاش ندير تنديرو شوية تما فاش العطرية. تغطسات تولي حتى هي كاملة صفرا. ولكن بان لي حتى الزعفران تما ياك، حيت كنشوفوا الشعيرات. الزعفران. الزعفران جربه. هما انت كيبانوا. حتى هو يعطي اللون. لا ما تحتاجي الملون صراحه، راه هو بدا ايه، هو داك تيعطي. الملون قال لك شوية ما غير صحي. داكشي هادشي اللي علاش. نتفاداو oui. بان كيما تبقايش لا، ما الا كتير. درتي كثرتي وعطيني الزعفران ملي تكثري شعرها تيمر شوية دابا ما تقدريش. هذيك الريحة تجي. شويه، خصك شوية ما تكثريش. دابا ملي غلا صافي تطلب. الدجاج. وتيعجبو الحال انا. هذا كنت وعلى الصدر. على الزبدة. شحال غيهز لينا دابا هذاك من الدجاجه؟ جيبي جيبي هذاك cure-dent هاهم شحال وايز عندنا تما غير خمسة يمكن تما. صافي، مازال مازال. ستة، مازال واحد. قلت لها زعما خمسة تما. هي كون كانت كبيرة كانت تحت كلشي. لا لا، هي هذيك. تبقى تقلب. لان خاصك كي تقلبيه تبقاي كتقلبيه، لان لا تزيرو غادي تبداي. عطيني هذاك الطبيسيل، صافي هذاك غير حطيه تنقادوه. ال cure-dent شنو غديروا به؟ باش تجمعي هاد الجناب هادو. غنشوف. الا كانت شي دجاجه. اللي حيت بعض الخطرات كتكون تكون محلولة. محلولة باش تجمعيها باش دير. فين غدي صاوبيها نشوف. انت دابا مشروع طباخه ياك؟ المساعده. شحال جبتي عيشه؟ جيبي لنا هذيك الباكيه كاملة تنكملوا نديها لهم. هذه. شتي الباكيه؟ اه. شنو كديري يا مينه تما؟ تنزيد التبزيره. هكذاك. ها هي، شتيها؟ اه. تنزيد التبزيره. داكشي باش درتي ولا شنو فيها سكين؟ باش نصبتي. باش نصبر. هذاكشي اللي قلنا قبيله. هي بزار، الزعفران، الخرقوم. مربع. المربع، صافي البزار قلتو لك. هنا هادشي دابا هادشي باقي ما كاين لا زيت لا والو دابا ياك؟ لا لا. لا، ما باقي ما تنديروش كاين. زيت ما حتى كاين. الاخر. ماشي دابا. كيهري واقيلا هو الدجاج. ها هي شتي cure-dent. نشوف. الا كانت شي وحده من دايرة تيتجمعوا لها جنابها فخادها وداك الصدر باش تيبقى مجموعين. كنتهلاو في الدجاج حنا، كنديروا ليه بحال شي دري صغير، شوف. لان الزعفران تتكثريه دابا، حنا الملون تفاديناه دابا، فهمتي؟ في الدجاج عقلتي؟ غادي تخشي تما وغادير. عقلتي نهار عند نجيب؟ لا، درتو نجيب. هذيك بيض. ما كنتش أنا. كلشي كيقول الدجاج بيض، الدجاج بيض، الدجاج لا. بيض. ما كنتش. الناس كيبغيو الصفر. لا كي كيعطي المنظر. دابا يعطيك المرقه. صافي تنزيدو في هذاك. صافي، دابا كون لقينا شي طوندور اخر كون درنا دجاج هنا. هو صراحة انا دابا غتبقى سيري شوفي، راه حتى البوطه راه كاينه بوطه اخرى. باش نتفاداو غنبقاو. شوفي الفوق حتى وحده ما عندها شي. لا، راه جبت طوندور انا معايا من داري. ايوا سيري، راه البوطه كاينه. وراه الفرن كاين هيه، قديه مقاد من تم وجيبيه. دابا شحال غيبقى هنا يطيب؟ جيبي شي زيت باش نغطيو طيبتو بالدجاج. شحال تقريبا؟ ما عرفتش. ما حاسباش. ما حسب. ما تحسبيش، ملي نبغي نهز نقول لك وعرفي انت، شوفي شحال هادي دابا. دابا انت داكشي في راسك، الخبره. ملي نبغي نهز. صافي، انا غنحسب تقريبا شحال غياخد الوقت. باش كتعرفي انت طاب شنو كديري؟ ايوا تنبدا تنتقب حتى تيصغى. هكذاك، هذاك السر اللي بغينا حنا. كيفاش كديري كتقبي؟ تنتقبها بهذاك، تنبدا نتقب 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 حتى تيبدا تيصغر الدجاج. الدجاج كيصغر؟ الدجاج تيصغر. ماشي كيخرج منه، نقول كيقولوا لك حق يخرج. تيخرج. ما تيخرج. يبقاش يخرج. هي تيخرج الماء وتيخرج الدم. شويه عاد نبدا تنتقب. هذا باش بغيت نتقب، ولكن تيبدا يغلى ويبدا يتنفخ. غادي نسكت عليه واحد شويه بدا يتنفخ ونعري ونخليها. صافي. عريانه صافي. ان شاء الله. صافي، هذا هو اللي كاين. والصلاة على النبي. الصلاة على النبي. وعارفين براسك، انا كاع ما عرفتهم بك. غنديروا التعريف. التعريف ما يعرفوه. واش نعرفوا معاه مينا، ياك؟ من المنظم من مراكش. انا صراحة ما صحابليش كنتي كطيبي في العراس وهذا، انا غير حدايقه الدجاج ديالك شي حاجة رائعه، يعني داكشي بنين. تنطيب الرياضات، كنطيب بحال هكا في المناسبات، العائلات. ولكن ما كتخدميش دابا للناس، غير هكا الحباب وصافي؟ اللي وقف ليا عارو زعما ماشي. لا داكشي، ولكن ما شاء الله عندك داكشي رائع، تبارك الله عليك. بارك الله فيك. ايوا اليوم غتعطينا الاسرار كاملين، ياك؟ صافي، هذاك الشيء اللي كاين. انا ما كنتش ناويه، ملي قلتي لي راه كانت في العراس قلت صح، حيت انا تيطلبوا لي، تيقولوا لي بغينا جيبي لنا الاسرار ديال طيابه العراس، حيت انا كنت لهم اسرار ديال داكشي اللي كيتباع في الزنقة وهذا، قالوا لي بغينا ديال الطيابات شنو كيديروا. دابا غنخرجوا من كاع الاسرار. لا لا، صافي، دابا ملي يدير، انا قلت لك اش كاين. صافي. غطيتو حتى يتنفخ. عاد نعريه ونبدا نتقب. كل مرة تقبي؟ كل ساعة تقبي. تقبيه. باش هكذا. ما حد كي تتقبي والطياب تيدخل لداخل. لداخل. الدرميانه حتى هي كتدخل. هذيك تدخل ملي كديري التغميره وتتخليها في الثلاجة لتحت واحد النهار ولا نهار ونص. عاد الا بغيتي ديريه في الفريغو يجي زوين. دابا هذا راه مدغمر شي 4 ايام دابا. 4 أيام. هو في ال congélateur. ديري في الثلاجة يبات حتى يشد، عاد يشد ديري في مزيان، حيت ملي ال congé كيجمد ما كيدخلش داكشي. لا لا، تديريه في الثلاجة يذوب ويبات. ديك الساعة. عاد المجمد، وهذه فكرة زوينه، يقدر الواحد يدير كمية كثيرة ويبدا كل مرة يجبد ويحمر. كيجيك شي حد ساهل. دغيا كتجبدي. دغيا كتردي. وكتبقى ديك النسمه نيت هي. اما تفوري، ولكن كيجي بنين. حتى هكذا نقدروا نفوروه نيشان هكذا وتفور. تيجي بنين. تقدري تفورو وتقليه ولا ديريه في الفران عاد تبخريه بلا ما طيبيه في العادي، ها هو. مينا هنا وهاد الخدمة تاع راسك. كتكملي كتسدي هادو اللي كما درنا قبيله، ياك؟ كنجمعوهم باش ما بخطرات هذوك صحاب هادو اللي كيريشوا بحال هادوك حلوهم بزاف. خمسة ولا ستة عافاك ما تحلهمش. هادي شوفي. وديري تقاده وحده. شوفي كيف دايرين. ما بزاف. كنحملش دوك المحلول، اكثر هي سميتك في التعمار، انا كنصايب المعمر ما كنحملوش محلول. لكن هادي زوينة كيغنوا هكا. هذيك كيتسد. هذيك غير في هادو. ها. هذيك غير في هادو. لا، هاد الخرج درت انا هي هادو الطريقة اللي هادو درت، ما كيجمعوا. خيطتش، درت cure-dent زديت به الدجاجة حتى من تحت ولويت الخيط وخليتها بجناوحها لحقاش عند الدار. سميت ما زدتيش الملحة في الاول؟ ها. ما زدتيش الملحة؟ لا. هذاك الشيء تاع شرمول مع trop trop، ما بغاوش مالح trop، ولكن دابا ندوق ويلا سير قولها تعطينا هذاك. من اش كديري دابا؟ كنتقب باش يخرج الدم والماء. مزيان. اش بغيتي ميلا كثير عطيني. ما جابتش لينا داك الزبده. دابا تقريبا دار شي 15 دقيقه، ياك؟ شي ربع ساعه. ياك. درتو طنجره واحدة اخرى. باش نسربي. شوية من الزبدة. السمن السمن. شوية السمن. السمن راه السمن. السمن. غتزيديه دابا؟ غادي ندير السمن. شتي. كيخرج تيخرج داك الدم اللي كاين كيدخل القيمة. ولا طاب ما فاش تقبيه ما تيبقى يخرج والو تيتشف. داكشي الريحة. شوفي اسمك شوفي. شتي الدم. بغيتي واحد فيه نسمة الحلبة واحد لا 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 ما بغاتش ما تديرش ديال الحلبة. اين هو شوف ما تقربوه ليا. اين هو فيه الحلبة ما عرفتش شنو يمكن هذا. طيابه قالت لهم ما تقربوش السمن ديال الحلبة. مازال يجي مع الرفيسه هذا. دابا ملي كيتصاوب كي هو هذاك الحلبة لأن هو اللي فيه الحلبة. هو هذا عندك فيه فيه هذاك الصفر هذاك حلو. يا اختي جاوني بجوج فيهم بحال بحال. لا هذا ما فيهش حلبة. مينا شمي. انا جاني هذا اللي قليل هذاك التالي فيه السمن. بسم الله. واحد تتقبه هو الدم تيخرج باش ينشف لك الدجاج من الداخل. اسماء مشروع الطباخه ياك مساعدة. ما فريسك ما كرهتش ياك. واحد الله. لا تبارك الله عليك انت راه ضايقه الدجاج ديالك شي حاجة رائعة. خاصك تبدلي خاصك تعاوني راسك شوية ما مزيان ملي كتكون كاينه الارادة وكاين الحب ديال المطبخ شي حاجة زوينة. مين نتقب لك انا شوية اللي وكتقبوه نيت ماشي باش يدخل ليه الدجاج مزيان. ما حدك انت كتقبيه هو راه داك الدمايات وداك الشيء تيخرج تينشف. شوفي انت شتي الدم une fois صافي تتحبسي فاش تينشف فاش تعاودي تقبي ما تيخرج ليك والو. صافي عرفي راه صافي ديك الساعة راه طاب ليك الدجاج. الاخر بدا كينفخ شوية. هذاك لا باقي ما تنفخش. باقي لا مازال خاصو تيتنفخ عاد تحسي بداك الجلدة ديالو صافي بدات خاصو تيتنفخ شوية. ما جبتيش لينا شوية ديما غادي تدري هذا الترميله هي الاولى صافي. شتي هذيك اللي كنت صايبتو بتزيدي ها لا زيد علينا الصفر. راه هذا هو المشكل ديالنا ما بقيناش تنتفاداو. يكون الدجاج بيض. عرفت. نزيدك شي وحده دابا الخرقوم ما يدير والو البلدي ما تيصفر والو لان هذاك ما تيصفرش. واخا الا عشان كثرتي بزاف غيمرر. اللهم اللهم بنادم يدير. نزيدك الاخر نديرو ليه ولا ديري في الاخرى. المهم حنا غادي قلنا غير صحي ولكن راه مرة في شحال يعني هادشي غير ديال المناسبات هذا فرح دابا ولكن الواحد باش يستعملو استعمال يومي لا يعني دابا هذا غير مرة في خطا ياك ما يسال ماشي مشكل. حيت هضره كثيرة على هاد الزعفران على هاد الملون عليه هضره كثيرة. يا اختي حنا من نهار عقلنا هذاك الشيء. شوفي دابا اللي بغى يزينوها تيزينوها اللي ما بغاوش ما تيزينوهاش وغادي بنادم عارف. وي صراحة انا صحاب لان راسي كان جوج تقيبات صافي ما كان شي زعما ما كنبقاش ندخل هكذا بزاف. كتعطيو نيت. اسعداتي هاد النهار غناخد كاع باش يدخل لا صراحة الدم وكيدخل تدخل المرقه في هذوك التقابل داخل بزاف. غير اللي ما بغاش يطلع بنين حقلو كيجي بنين تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله عليك. صافي دابا نسدو عاود صافي سيري حتى الحلقة المقبلة ان شاء الله. سيري الحلقة الثانية. تشكي. ها هو. لا، بغيت. كتدخلي العود وكتهزيها. دابا ما قلبتوهمش نتوما على الجهة اخرى، بقاو على لا. على الصدر. تتقلبي وتتقبي. بقيت قلبي وتقبي، قلبي. غير هي كتخليهم بزاف على الصدر. لان الصدر الجهة. هو اللي تياخذ إيه، الديال بزاف. صافي، ماشي هكا. شحال فيهم هاد الدجاجات؟ ديري كيلو شي حاجة. يقدر يكون جوج لارو. جوج لارو. هذاك الشيء بان لي اكثر من كيلو لا، ونص جوج هادي. لارو. لا، جوج لارو مع هو عزلهم لينا وصيناه. عزلهم لينا هكا، جابوا السلعة في الليل. وعزلهم لينا ومشينا جبناهم في الليل. الا لاحظتي جاو قد قد. لانه هو عزلهم جوج لارو. زوينين، لانه هو عزلهم. هي صراحة حلاوتهم اللي تيكونوا هكذا قد قد كتجي الا مزيان. بغيتي ديري ثلاثة ديري اربعة. حيت هذاك الكبير غير كديري وكيتفرش. اش كيدير؟ كيفاش؟ كيتفرش ليه الصدر. الا فتي جوج. دابا هو الحلاوتو جوج لارو. صافي ما بقاش. عاوتاني كيلو ونص كيكون صغير بزاف. صغير ولا طاب تيتمسخ مع كيلو ونص مع الريش وداك الشيء ما تيبقاش صافي. ولا غيجي معاه هو فيه السيتي مع هذا باش ندير الصبان هذه. دابا في نفس البلول كتعاودي تحطي الاخر يطيب. مزيان مزيان هاد القضية. وهذا بغا يجيبني نكثر. بصح. انه مشرمل. هذا اثنين. حيت غادي وتتنقص، غادي وكينقص. البلول. دابا الاخر غيطيب في 106 ايام. وعاد غادي يطيب في البنه ديال الاخر الدجاج اللي طلق. هو ما حدك انا كشرملتيه بكري. ما قلتيش. فين هما؟ هادو. لا، هادوك مازال ما حدك درتيهم بكري. لا. ولا اسمع. تتشرب. ما صيفتي والو الصبانه مينا وامونه. انا. يلا. يا رب. تعقدوهم ياك؟ صافي هادو ما عقدوهم. دابا هادو غيبقاو ينشفوا ياك باش هادوك غادي نغطيهم ويبقاو باش ملي يتقلاو ما يبرد عاد تغطيه. غادي نغطيه حتى يبرد. عاد من بعد نقلب. حتى الليل. تيقربوا. تيقربوا غادي ينشف نيتي تقطر من الماء باش ما يطلقش من الزيت. بانوا لي هنا الكبيده وهاد تقول لنا شنو درتو فيهم. الكبده تنديرو فيها شوية ديال الملحة. وتنديرو فيها الحامض. ونديرو الماء وردوها تسلق. صافي تتسلق شوية حنا بنا نقطعوها. كديروا غير الكبده ما كديروش القلب ولا لا، غير كاينة، الطنسه. كاينة. نشوف. هاتي. هكذا. ها القلب كاين، ها الكانصه. هذوك هما حلاوة الدغميره. ها انت، ها الحامض. ها انت، ها العنب. العنيقات. صافي هادشي اللي بغيتي. صافي سي ما نفلت والو. اريني نقرب. هادو شرملتهم احسن. شرمتهم البارح. هادو درت فيهم الزعفران كثير هذا. اييه. الطيابه ديالنا باغا الزعفران، باغا داكشي صفر، ديريش لها داكشي ابيض. هادي راه ما شتيش، راه جات واحد الطباخه وطبخات ليهم في العزا ديال ولد خالي، راه كلشي كيعيط دجاج بيض. شوفي انا كنسجل او تفرجت في هذا الفيديو، هذيك الطباخه فضحتيها حاطه دجاج بيض. في مراكش هادشي انا كنسجل دابا راسك امين علاش. ما كنتيش انتيا فاش لا، انا ولا مشيت بحالي. تتقول لهم سميرة مسكينه. سيروا شوفوا واش ديروا لهاد الدجاج اللي بيض هكا، سيروا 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 سيروا. حتى لهاد الدرجة. وحق الله. انا ما كنتش. اسمع، خليهم لي ما تجيبوش دابا. يعني على هاد القيبه العيب الدجاج يكون بيض. لا، الدجاج ما خصوش يكون بيض. خليهم لي دابا شويه. وصراحة هذاك يشهي صفر هكاك. صافي نخليهم لي شويه. دابا كتقطعي كبيدات. انا عرفتي الا ما كانوش في الدغميره راه كتجيني شي حاجه. الدغميره هي الاساس. دابا طايبين مع السطيبه مع هذا. مسلوقين مع الحامض. مع الحامض. باش ما تبقاش ديك الزفوريه ديالهم. ديالهم. مع الحامض. بلي انا الربيع وقيلا عاد غتزيدو. حتى الاخر في la sauce. هادشي عاد غيدغمر دابا، ما غتزيدوش البصله داكشي اللي درتو في الاول؟ لا صافي كافيه. هاد شحال د البصله درتو؟ راه غادي شي 2 كيلو. وراه مع البصله كبيره، البصله déjà كبيرة هي. قولي شي 2 كيلو. البصله ديك الكبيرة و surtout البصله البيضاء. عافاك. لي هذوك شنو انا تنزلي الكبده دابا. هي اللي دار بوحدها ودار بوحدها. داكشي اللي تندير. علاش؟ الاخرين بوحدهم. لان الكبده هي الاخرى خاصها تطلع. دابا برد شوية غتغطيه. الو. غتقبيه حتى هو ياك. صافي هادشي اللي بقى دابا. باقيين هادو تيطيبوا ياك؟ نعم، باقيين كتقبوهم. اييه هما تنفخوا دابا. نفخوا. شتيها؟ جي معاك عائشة عطاها بطيطه ساميه. تبارك الله. شوفي داكشي فين داخل ما بين هنا. شوفي فين داخل هنا. داكشي علاش داكشي كيكون بنين ياك. راهي. الله، التخيمه دخلت ما بين الجلدة و راه هو القوام. كلشي. تبارك الله، زعما هكا كيبان لك الربيع دخل تمايا. وقيلا لا تلقايه طبقه على الصدر. دابا يمكن غير خافت من الكلبه. لا، مديومه مديومه حتى في الطوموبيل. باها ما شافتش. ما شافتش. باها. اجي اجي هذه اللي هذا ندير كبده هكا. اسمع كتكملي تقطع. اييه الكبيده باقيين. هكا عائشه هكا اجي اجي نديرو. كنت ديري لها ماكله في البيسير وعطيها تاكل. ملي تتقولها عرفي بنتك صافي فيها. لا جا الجوع راه حتى الفطور ما فطرش صافي. كتعجلي. بقاو غير الكنصات والعنب. حتى هما غتقطعيهم صغار. حتى هما كلشي طريفات صغار. هذوك الكرصات كانوا فيهم ليا رغم هاد الطوال اللي صافي حيدت من هاد الدجاج. دابا هما فاش درتهم في الماء سلقتهم ماشي طابو كلهم، هما بحال غير سلقوا. شوية الزفوريه وداكشي. ماشي طابو كاملين. يعني دابا عاد غيتشدوا الطياب مع المرقه. التغميره غادي يمشيو هما هادوك ويجيو هما هادوك. شوفي شوفي. ديري باش يعرف بنادم واش هاد التقيب هكا باش يخرج هاد الشيء. حنا راه اليوتيوب غير راه شفتكم قبيله. سيري. اجي عائشه ماشي هم اجي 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 سخونه سخونه اجي هم هاي عندك تطيحي. الله اكبر، عايشه فيا. سيري عندي يا سي، سيري لعبي معايا يا سيتي. اجي تيتي. هو كيبقى الواحد يسقط حتى كيطيح على داك. شوفي شتي. تما طاح. المرقه الاخرى وقيلا بدات كتختار. لا؟ ها. الاخرى عريتي عليها شتك ياك؟ هادي. صافي حيدنا الدجاج. ها هو عريتو عليها باش باش تغلى. تنشف داكشي. لا قعدي تيتي قعدي، يلا قعدي مزيان. دابا غادي نقولوا الطريقة المراكشيه ياك ديال الدجاج ولا شنو؟ اللي بغيتي. ولا نقولوا البرشيديه؟ اللي بغيتي. لا لا اختي برشيد انايا معزبه فيه. لا مراكشيه قالت من الضميه. من الضميه. يعني نقولوا الطريقة المراكشيه ديال الدجاج تقريبا وقيلا نفس، غير دابا نصيب اللي فيه واحد الاختلاف. العطريه اللي فيها اختلاف دابا. اشنو العطريه اللي دارت هي دابا؟ ما دارتش الكامون. دارت الكامون. دارت شوية. حمقوني كل واحد تيقول لي لا الكامون هو اللي تحدي. في الدجاج انا هادشي اللي تنعرف انا، انا ما عمري ما درت صراحة الكامون. هي ما تقدريش باش تكون ريحته، ولكن ما خصناش ندير واحد شوية. ديري بحال معلقه. هكا هكا ماما. يعني 4 معالق في شحال؟ اسماء 4 معالق في شحال؟ دابا انا فاش شرمت الدجاج هذوك 16 درت نص معلقه كبيرة. 16 دجاجه نص معلقه كبيرة، يعني راه شوية، راه غير واحد غير شوية. سيري عند سميه ولا تعطيك الحطيطه، سيري عميتو سيري. بالك امو. قال اجي باغي يلعب معاه. عندك كيتقمشوا، عندك كيتقمشوا. دا قمشاتني انا، ما هو ما قمشات. حتى حنا فاش مشينا قبيلة عند بابا هي طارت عليه. انا ما فهمتش فين تعلمت هاد القماش. كتدافع بحال تدافع على راسها. تدافع على راسها. بغيت تشوفي الزنقة جالسة بوحدهم اللي رميت هنايا شتيهم. انا غنمشي bye bye، انا انت معايا. دا كينقص. ايوا داكشي علاش رميت فيه الكالسه، حيت هما تيشدوا الطياب شوية. لمياء جاية. ما درتي والو غير الكانسة صافي، لا زيت لا حتى حاجة. لا باقي ما درتش الزيت، خصني حتى نجمع المرقه كاملة. كل ملاعق ديري. ما كتقطع. كما كنت عطي هادو راه هادو العناق، هادو الكانسات، هادو الكبده. يلا يلا دابا غنديرو الزيت ياك؟ نديرو الزيت ملي كنشحرو. درتيها عاودتيها دينا. ماشي مشكل، راه كثيرة. شحال تقريبا دابا في هذا؟ واه. والناس ما عندوش مع عينك ميزاني. وانا في راسك كلشي عندي مع عينك ميزان. راه داكشي اللي كنشوف تقريبا. بغيتي كاس واقيلا. هكاك. راه مشات تشري لك مطيشه الحكامينه. صافي ما جبتيلاش الكوكو. مطيشه كيفاش؟ السر الاخير. ويلي ما تقولوش ليا. دير عاد نعيط لك ثاني نقول لك. مطيشه الحك. مطيشه الحك باش دير اللون زوين. بالي الدجاج هذا خدام على اللون اكثر من ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. لا ضيقه ضيقه فعلا. علاش انا ملي جات كنهضر معاها صحاب لي غير تطيب يعني هذا، فقالت لي لا راه تنطيب في العز، قلت لها اجي غادي نصور، قلت لها غتعطيني الاسرار. وين هذاك صغير. صغير هادو كلهم قد قد، هادو كلهم قد قد صغار. ولكن هذاك ماشي ديال 4، هذاك ما ديال لا الله ما هنايا. عندي انا كبار، هذوك يهزوا 4. انا صغار. كبار من هادو. عندي الكبار غير هما ماشي مجموعين، عندي ديك المحلولين. صافي عطينا. عندي ديك البيض البيضين. هو سير قول لي راه شحال من واحد؟ جوج. صافي جوج ديال العيالات وجا غنحطو لهم في واحد من هادو. يلا صافي الزوج الا بغاو يديروا فيهم ال dessert. باقي ما درتيش هذا مينا هذا ياك؟ لا باقي. لا العنق مازال. علاش خليتيه ولا؟ خليتهم في الاخر، خفتهم لا يطيبوا بزاف ويبقاو غير عظيمات، خصني حتى تشرب المرقه مزيان. انت دابا بغيتي تخلي ليه حتى ديك زعما يتكال نلقاو ما ناكلو في العناق. باش ما تبارك الله عليك خلاص. هذيك اللي ترفض الثياب هي اللي رمينا. صافي ملي تديريها قوليها لينا وندخلوا في البصله. بلاتي انا كنسجل البنه فين كاينه؟ اللي صايبات البصله. يلا عقلي عليها تما فين كاينه البنه. دابا باش زوينة ملي كيكون كلشي داخل يديه مساعدة في داكشي اللي كاين. هاد ماتش هاد الحكة هادي غتبقى شي حاجة. انا صراحة ما عمري ما. ولكن غتكون ماشي كمية قليله ياك امينه؟ دابا تشوفي ملي نبغي نديرها نعيط لك. صافي يلا باش نصور. لا انا باقي ما ولفتش واش معايا مصوره للدار. اذاعة اذاعة ما ولفتش. كان انت كنجي كنلقاك درتي شي حاجة. ايوا معليش، ولكن حنا شادين الخطوات ان شاء الله كاملين. ديريش فلفله مطحونه. لا ما بقاش دابا ولا هذا يعني في الاول كانوا يديروا يديروا التحميره. دابا تيجي داك الصفر مع الحمر بحال تيعطي l'orange. ياك دابا حنا في حاجتنا في l'orange. بحال الا محيت لون العسل. ملي كتقلي الدجاج تتولي هذيك بحال ديك la peau ديك orange plus ou moins تتكون غادي مع la sauce. زعما هادشي ولا دابا بان لي هادشي ولا gastro، هادشي فيه les couleurs revisitée. لا vraiment زعما تبارك الله عليها. Cuisine marocaine revisitée يعني الطياب العنب. اييه تقريبا معلقه كبيرة. شتي؟ شوية غتزيدي معلقه كبيرة عامرة. يعني هادي راه في 16 دجاجه عندنا ياك. يعني حنا راه غنديرو غير واحد شوية تعطي، حنا غنديرو غير واحد شوية باش تعطي ديك اللوين وصافي. بالنسبة للدجاج قليل راه كتعطي واحد اللون زوين. ليموني. دابا باقي مازال غتحركي باقي. طيب باقي كنحرك وباقي تقريبا يبقى شي ساعة. صافي ديهم لمينا، انا ما عندي هذوك ما شي قال لي لا داك السيد كملي بهم التخديره، علاش طيبوهم؟ قالت لها الكران. لا خليني انا غادي ندير للناس هذا الشيء ديالي وراه جبتهم من الفريكو. وهي غادي تدير دابا تذوق شي حد. تعاونوا بهذا. تعاون بهذا، انا ما بغيت ندير هادي. واش الجناح اللي حيدتو؟ دابا الجناح حيدهم قالوا ما بلا ما نديرو. حيدتهم حيت هذاك اسماء داكشي قليل. حيت هذاك الجناوح الا طابو تيطلقوا لك دوك العظام. كيمشيو لك معاها. بقاي تتنقي في دوك العظام. بصح بصح بصح. هي انا ما عرفتش واش غنقول لهم. اتبعوا الطيابه اش كتقول لكم. بصح كما قلتي كتبقاي في الدغميره كتبقاي تلقاي العظيم. كانوا يديروا العناق، كانوا يديروا العناق وكانوا يديروا هادو، مابقاوش كيديروهم دابا. عاد قالت لها وصراحة انا الجوينحات عزيزين عليا، ولكن واش كتاكل في الديال؟ الجناح حتى انا عزيزين. وفراسك واحد الحاجة، راه الجناح ما مزيانش للمراة. تتسجلي؟ ما مزيانش الجناح للمراة، قال لك هذا كتلقح لك العنق والجناح. سمعتها. هما عزيزين عليهم العنق والجناح. تبدل لك اللون شوية ولا باقي؟ لا كيبان داكشي. كديري مطيشه سميتك. اللون زوين. لا ماشي المذاق، حنا تابعين اللون. راه داكشي اللي قلت لهم، قلت لهم هادشي راه gastro فيه الالوان الدغميره خصها تكون بحال الدجاج. الدجاج ها هو غطينا عليه بحال هذا داكشي ديالي. واخا دابا راه كينشف نيت باش ملي نبغيو نقليو يكون. دابا بعدا راه تبارك الله شاد اللوين. شاد. كانت خايفة من الصفوريه بيضاء. انا كندير كلشي بالدقه الاولى. يا كبيده يا كبيده بيضاء وتبقاي تحركي دابا. صراحة الكبده هي اللي كتعقد داك مع هي كتطلق هذا كتعقد الدغميره. الدغميره ما كاين والو. حنا بايامنا كنديروا العنق وهادو داك العنيق هكاك عامر بالعظم دير. ها هو تبدل اللون. تبارك الله. واش قدامي ولا ما قدامي؟ ما قدكش. لا بغيتي ديريها في الكوكوط. جابت لي واحد الكوكوط كبيرة. وراي.